السلام عليكم خواتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. خواتي العزاز، جينا لكم اليوم الطوموبيلات، حبينا طوموبيلات كبار كيما توران، كيما شاران، كيما تيغوان، حاجة خشينه كبيرة. نبداو بهذه السيارة خواتي العزاز، فوكس فاغن تيغوان 2.0 TDI. شحال دير؟ 32,000 اورو، معناتها 640 مليون جزائرية، 150 PS، 15,000 كيلومتر، 2019 diesel automatique، حبه شابه حنونه numérique هايلة كاع. امشي للقدام نشوفوا حاجة واحدة اخرى خاوتي. كاينه هذه الحبة هذه اللي تشوفوا فيها قدامكم، تيغوان 1.5 ثاني، 27,000 دير، معناتها دير 540 مليون جزائرية، 150 PS، 17,000 كيلومتر، 2019 essence automatique، حبه شابه هايلة ما شاء الله. كاينه هذه الفوكس فاغن جولف سبورت فان، دير 19,000، معناتها 380 مليون جزائرية، 116 PS، 6000 كيلومتر، 2019 بنزينة، vitesse تاعها عادي. خاوتي العزاز، علاش راني ندير هكذا؟ راني ندير هكذا باش اللي يكون intéressé لكاش طوموبيل يعرف شحال الطوموبيل راهي دير à peu près، parce que كاين ناس حابة الله يجيب الخير الكوبتيرات دايرين حاله اليوم، parce que كاين ناس تحب تتمتع برك، وكاين ناس صح حابة تشري. وانا حاب نرضيكم في زوج خاوتي، تهلاو في صلوا على رسول الله. المهم كملوا مع هذه الفوكس فاغن توران 2.0، هذه دير 34,000 اورو، 35,000 اورو قول، 700 مليون جزائرية، 150 PS، 23,000 كيلومتر، 2019 diesel automatique. نصوتيو للتيغوان، التيغوان هذه اللي راهي هنايا الشابة هذه دير شحال خاوتي؟ دير 32,000 اورو، معناتها 640 مليون جزائرية، 150 PS، 18,000 كيلومتر ماشي، 2019 diesel automatique. نجو اللي قدامها التيغوان هذه دير ثاني 28,000 اورو، معناتها 560 مليون جزائرية، 150 PS، ماشي 16,000 كيلومتر، 2019 بنزينة، ال vitesse تاعها عادي. كاينين بزاف طوموبيلات خاوتي، على بها راني نزرب باش اولا نتوما تستنفعوا من الاسعار وتولوا تعرفوا شحال الاسعار راهي دير. وهذه هي، هذا هو الهدف تاعي انا، الهدف تاعي انايا ما نكلخلكمش باش تولوا تعرفوا شحال يدير الطوموبيلات. المهم صلى على رسول الله. هذه تيغوان ثاني 1.5 دير ثاني 27,000، 540 مليون جزائرية، 150 PS، 18,000 كيلومتر، 2019 essence وال vitesse تاعها عادي. matériel شباب ما شاء الله. وهذا مول الشيء ثاني ما عنده matériel شباب. خاوتي العزاز، هذه دير 26,000 اورو، 526,000 اورو، 520 مليون. الله يجيب الخير، من الصباح وهي رايحة جاية، باش اذا كاش حريق ولا. المهم دير 520 مليون جزائرية، 1.4، 150 PS، ماشي 24,000 كيلومتر، essence، 2019 اوتوماتيك. هذه تباعت وهذه تباعت، وما كان لها لا داعي حاجة نصوروها وما فيهاش الاخر. نجو لهذه خاوتي، صوتينا من الفوكس فاغن، صوتينا الاودي. الاودي خاوتي هذه Q2 دير 33 34,000 قول، 680 مليون جزائرية، 340 PS، ماشية 49,000 كيلومتر، 2015 essence automatique. شابين الله يبارك، شوفوا شابين كاع يتشابهوا، كل وحده ال couleur تاعها خاوتي. معناتها ما كان لها. هذه RS، هذه RS Q2 RS، هذه فيركافت تباعت ما كان لها نصوروها بصح على مولاها. وهذه Q3، هذه Q3 دير 35,000 اورو، 700 مليون جزائرية، 150 PS، 9700 كيلومتر، 2019 diesel، ال vitesse تاعها عادي، vitesse normale. كاينه هذه خاوتي ثاني Q2، هذه ثاني دير 25000 اورو، استغفر الله 26500، معناتها 530 535 مليون جزائرية، 116 PS، 5000 كيلومتر، 2019 diesel automatique. الريح راه بزاف خاوتي، ماذا بيا نكمل باش ما يقواش الريح عليكم. هذه خاوتي دير 29000 اورو، قريب 580 مليون جزائرية. Q2 ثاني sport، 150 PS، ماشية 18000، 2019 بنزين essence، بنزين قلت لك essence بنزين اوتوماتيك. وهذه خاوتي Q2 ثاني 1.4، 150 PS، 20000 كيلومتر، 2017 essence automatique. نصوروا لكم هذه مادام راهم جايين في الطريق، راكم تشوفوا كاع كيف كيف خاوتي، نعقب عليهم دوكا rouleau كاع نقول لكم غير الاسعار تاعهم. هذه A6 وهذه A3. هذه A3 دير 21000 اورو، معناتها دير 420 مليون، 116 PS، 2019 diesel، vitesse normale، ماشي 5000 كيلومتر. وهذه ال A6 دير 34680 مليون، 3.0 TDI، 326 PS، 117000 كيلومتر، 2018. شحال ماشية بزاف، diesel automatique. هذه يا محاينك، هذه V8 اللي رانا جايين ليها دوكا. Q7 4.0 TDI، محاينك قد منه الموتور، 435 PS، ماشية 99000 كيلومتر، 2017 diesel automatique. هذه خوتي دير 33000 اورو، 660 مليون جزائرية. Q5 2.0 TDI، 190 PS، 107000 كيلومتر، 2017 diesel automatique. بعد تجي هذه كيف راهي مدوده، هاي مسخه بالتراب وبهذاك الورق هذاك، كان يعطوها لي ب 10000 اورو ولا نديها لهم انا، ولا ب 5000، 5000 وما عنديش. صلى الله على رسول الله. هذه دات 53000 اورو، مليار و60 مليون. Q7 3.0 TDI، 272 PS، 47000 كيلومتر، 2017 diesel automatique. وهذه الاخرانية خاوتي دير 27000 اورو، عندها 400 540 مليون جزائرية. Q3 2.0 TDI، دير 184 PS، 53000 كيلومتر، 2016 diesel automatique. المهم خاوتي العزاز، كملنا وصلنا الى نهاية الفيديو. تهلاو في رواحتكم، ان شاء الله نكونوا فدناكم، ان شاء الله تكونوا وصلتوا la fin تاع الفيديو. اللي وصل la fin تاع الفيديو يكتب لي بالله اني وصلت la fin تاع الفيديو. الله يعطيكم الخير، ربي يحفظكم، صلوا على رسول الله، نتلاقوا في ساعة زينة الناس الزينين. السلام عليكم.